وفي مستغانم وميلا والسعيدة وباقي ولايات الوطن نظمت اليوم أيضا القرعة الاستثنائية للحاج الذين يفوق سنهم 70 سنة والمشاركين في القرعة لأكثر من 10 مرات. هذه عملية استثنائية. هي واحدة الحاجة، هي واحدة، صح. ريح الحاجة هي. بن قداش محجوبة 2701، بن قداش محجوبة. شريحة شريحة. اليوم رانا فرحين بهذا اليوم المبارك الذي حضرنا هنايا وتفكرتنا الدولة تاعنا وعلى السن تاعنا وما غيظتناش، والحمد لله يا ربي. نشكروا الدولة تاعنا ونشكروا كل المسؤولين اللي راهم قايمين بهذه البلاد. 12 سنة والمرأة 12 سنة ويرسلوا لي أرواح، كل بلدية يروح منها واحد اسمي ما مركش. علاه؟ كون داروا داري معايا تخرج هي ولا نخرج انا؟ علاه؟ 11 خطره وثلاثة. 12 خطره المرأة وانا 15. علاه ما نخرجوش؟ علاه؟ وراني في عمري 73 سنة ما يخرجوناش، علاه؟ على كل خطره حاملين. دروك رانا كبار ورانا في مده، وحنا ثلاثة تاع الناس منكومين، بصح ما واحد ما يخرج، حنا ثلاثة برك منكومين حجاج. حاول شويه، والله الا غاضتني بزاف بزاف اليوم، زعما اليوم كيما راني بالطيارة رايح. 12 11 1943 بعين مانعة، ابن حبيب ولد محمد. عدد المسجلين 127، ان شاء الله غادي ناخذ 13 رسميا، واحد اضافي اللي ان شاء الله يكونوا ضمن وفود بيت الله الحرام في هذه السنة ان شاء الله. في البداية نشكر السيد فخامة رئيس الجمهورية على هذه المبادرة اللي دارها، والعملية راهي فاتت على احسن ما يرام، واللي كاتب له ربي يؤدي المناسك تاع الحج راه كتب له ربي ان شاء الله. حاولنا ندي اضافي ان شاء الله، ونوضوا كاع المكة ان شاء الله، ونجيبوا العمرة ونجيبوا الحج ونجيبوا العقوبة للعام الجاي ان شاء الله. راهم داروا المسابقة هذه وينه، والله ان شاء الله يجي الخير، اللي مشاو بالخير والصحة والعافية. راني خرجت في هذا القرعه، بركة على الناس اللي خرجوا.